السلام عليكم اخوان، كيف بقيتوا؟ بخير؟ مزيان؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. كنبغي نقول للناس اللي اشتركوا معنا في القناة ودخلوا معنا جداد مرحبا بكم، والناس اللي مازال ما اشتركوش في القناة وكيهمهم هذا المحتوى ديال السيارات المستعملة فضلا وليس امرا اللي اشتركوا معنا في القناه، راه كل نهار كنلوحوا فيديو جديد ومرحبا بالجميع. وشكرا للناس بزاف اللي سولوا فيا انني شحال هادي ما لحت شي فيديو، راه كانت غير ظروف. ومرحبا بالجميع الاخوان اللي خطيكم عليه. اليوم جبت لكم مفاجاة لعشاق السيارات. اللي كنتي كتقلب على السيارة نقية واقتصادية وما كتحتاجش المصاريف بزاف، اليوم عندي ليك فورد فيستا الموديل 2018 كتواجد في مدينة فاس. تبارك الله السيارة نقية، الصباغه ديال الدار الاخوان. السيارة مازوت manuelle، ال kilométrage ديالها ضربه 112,000، originale ديالها. من داخل السيارة كتبان شي حاجة top ديال ال top ما شاء الله، كما غادي تشوفوا معنا الاخوان. السيارة تبارك الله النقاوه ديالها 100% الاخوان، 100% ماشي 10 على 10، 100% النقاوه ديالها جديدة السيارة. وهذه بالضبط هي السيارة اللي كنتمناها لاي مشاهد ديالي عندي في القناه، كنتمنى له هذه السيارة هذه اللي vraiment السيارة ما شاء الله النقاوه ديالها اللهم بارك. والحمد لله الاخوان كيف ما معودكم على هذه القناة، الحمد لله ديما كنجيب لكم الحاجة النقية وما كنتحاشمش مع المتتبعين ديالي. مرحبا الاخوان، نكتشفوا السيارة من الداخل. شوفوا ما شاء الله النقاوه ديال السيارة من الداخل الاخوان، السيارة جديدة جديدة، ال kilométrage ديالها original الاخوان 112,000 original. La mécanique ديال السيارة ممتاز، كلشي خدام، ما كاينش المشاكل. الطوموبيل تبارك الله اقتصادية، السيارة تبارك الله ثابتة في الطريق، مناسبة للمدينة والطريق الكبيرة الاخوان. المقاعد الخلفية ديال السيارة شوفوا ما شاء الله عروسه عروسه محطوطة الاخوان. المحرك ديالها 1.5، شوفوا ما شاء الله الاخوان. شوفوا ال coffre ديال السيارة، السيارة تبارك الله داويه على راسها. اللي كيقلب على المليح راني ديما كنجيب لكم المليح الاخوان، ولا لا يحاشمنا. المحرك ديالها كما قلت لكم الاخوان 1.5 ديزل، كيستهلك غير 4 حتى 5 لتر في المية الاخوان، يعني كتدور بها المدينة كاملة ما كتستهلكش 50 درهم. السيارة تبارك الله معروف عليها الاقتصاد. الصالون تبارك الله ديالها من الداخل منظم، كلشي راه باين الاخوان كما كتشوفوا قدام عينيكم. واللي مهتم راني كنخلي النمرة يصوني عليا نتلاقى به يشوف السيارة ولا يسخر له الامور. الاضواء ديالها ما شاء الله كيعطيوها واحد الشكل اللي هو شكل عصري. اجيو معايا الاخوان اكتشفوا المحرك ديال السيارة. السيارة تبارك الله جديدة جديدة، ها انتم الاخوان كيف ما غادي تشوفوا معانا. سيرينا ال capot، شوفوا ما شاء الله الاخوان معنا النقاوه كيفاش دايرة. شوفوا الاخوان، شوفوا المحرك كيفاش داير، النقاوه النقاوه. هذه هي السيارة اللي كتجمع النقاوه والاقتصاد في نفس الوقت. شوف ما شاء الله، ما تفوتش الفرصة، السيارة كتسنى المالك ديالها الجديد. تواصل معايا دابا قبل ما تمشي الفرصة. ومرحبا بالجميع الاخوان، النمرة غادي نخليها لكم في الفيديو.